السلام عليكم ورحمة الله. باش يجي عندك واحد ال client يقطع واحد المسافة طويلة ويجي يقول لك خويا رشيد، بغيتك انت تمونطي ليا واحد ال signe NHT 200 بالاختيار ديالك وباللون اللي بغيتي، ويكون او ماشي اول client غيجي يتقدى عندك، يعني فايت تقدى عندي مسكين ل NHX 150 ضرب بها وفلوسو فيها، يعني راه ما ضاعش، غير زرب وباع لواحد السيد راه باعها ب 17000 درهم، كان بامكانه يبيعها بكثر، لان هاد ال pièce فلوسو فيها وما كتكونش ديما disponible في السوق لان كتقطع واحد المدة. الخوت باع، الله يسهل المولا اللي شراها، وتا هو الله يبارك ليه في رزقه. جا خدا عندنا الصباح هاد ال 200 SIM، الله يرزقه خيره ويكفيه شر الاخوان. فراه دائما كما تنقول راه المعيشة رخيصه، الذوق اللي غالي الخوت. فبالنسبه للناس اللي ذواقه راه ما كتهمهمش الفلوس، فاش هذا الموتور هذا راه الثمن ديالو في المتناول لجميع الاخوان. موتور كتلقى ب les crache-barres ديالو، ب les cache-mains، ب la pile ديالو اللي ديكرا، لانه قال لي خويا ما تركبش ليا les cache-mains، خليهم ليا في الكرتونه ديالهم. عطيتهم لي في الكرتونه ديالهم غيديهم معاه. قال لي من بعد نركبهم، تيكون البرد بحال هادو راه كيجوا صحاح. ال double V ديالو الخوت ها هي الترقيم ديالو. موتور ما شاء الله كيف كيتيبان الخوت، موتور راه مضلع، راه الموتور يا سلام الخوت. à marche ديالو غتسمعوا معنا دابا بعد ما تسكت البومبا ديال l'essence. بسم الله، à la marche ديالو الخوت، بصحته وراحته وبصحة اي واحد كيتيق فينا كيصيفط لنا رزقو او كيجي يتقدى عندنا الموتور ديالو، فبصحته وبصحة هاد الناس اللي خرج عندنا هاد الماطر هادو. كتلاحظوا معنا الخوت ال 150 راه مبيوعين، راه الثقة لا تباع ولا تشترى، دائما اقولها واكررها. الثقة الخوت حافظ عليها، كلشي فايت، فايته الفلوس، فايته الدنيا، كلشي فايت، ولكن الانسان المعاملة هي كلشي. دير انت اللي عليك والكمال على الله سبحانه وتعالى. dédicace لكم الخوت، السلام عليكم ورحمة الله.